хочу лишь с тобой секунды до вечности. И назад хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой заветная. Ты единственная моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. باشكورت بيخبر جولي خان انه ما رح يزوجوا ايغول لياخد منه وعد انه ما يتزوج عليها. اكين بخطط لسرقة جديدة وكبيرة وبيحاول يقنع آلتان يصير من رجاله. يورمالاي اجا لحتى يطلب ايد ليديا، بس ظهور حرس الحدود فجأة بالفندق بيخليه يغير رأيه ويأجل الموضوع. عصابة أكين بيهجموا على مكان وجود المحترم أرتيمي، وآلتان بتاخده الشرطة للتحقيق. المحترم أرتيمي بيطلب من رئيس المخفر إنه يعفي عن آلتان، لأنه عرف إنه آلتان كان ضحية كذبة من العصابة. العرباية رح تمشي بالليل، وطبعاً الحراس الأتراك رح يكونوا مرافقين لهي العرباية، والمصاري هدول رايحين على السفارة والمبلغ كبير. أكيم بيعرف هذا الحكي وما رح يضيع هاي الفرصة من إيده. وأنا لازم أمنعه من السرقة؟ لا مو مزبوط، بدي إياك تفوت معه بهي القصة. بدك يعني يشارك بالسرقة؟ شو السبب؟ لك مو معقول أنت يا رجل، مفكر بينضحك علينا بهالبساطة؟ نحن من زمان بنعرف إنه هو رئيس العصابة، بس ما عم نقدر نمسك عليه شي بنوب. كل قصة بتصير بيطلع منا مثل الشعرة من العجينة. هو إنسان كتير ذكي، ما بينوثق فيه بنوب. طيب قل لي كيف رح برر له طلعتي من السجن؟ قل له إنه نحن بقلب السجن كتير عذبناك، والمحترم أرتيمي زعل عليك وأسقط حقه وطلب يطلعوك. رح يصدقني؟ طبعاً رح يصدق، وما رح يتخلى عن خدماتك. نجاح المهمة متعلق فيك، وانت لازم تفرجيه انك متضايق، انه كذب عليك وورطك مع الشرطة، بس بدك تسامحه مشان ياخدك معه. كتير حلو، بس الحراس مسلحين وما عندهم معلومات عن هاي العملية، لهيك رح يقاتلوك بكل شراسة وجدية. بدي تكون حذر وتحافظ على حياتك وحياته، ما بدي أي خسائر. ما تاكل هم أي شي. مبسوط بثقتك الكبيرة بحالك، بس لما بتستلموا كيس المصاري بتخلي أكيم يروح معكم مشان نقدر نقبض عليه بالجرم المشهود. انت قدها؟ رح حاول. لكن روح بالتوفيق. اشتري مني وردة يا عسكري. شكراً، ما بدي. خد مني باقة وهدية لحبيبتك. أي وحدة بدك؟ أعطيني، خلص أعطيني شو ما بدك. خد هدول حلوين. شكراً إليك. استناني هو مثل ما بتأمر.
يا أهل البيت، يا أهل البيت، أولغا سيفيليفنا. شو شغلتك ما كانت طويلة؟ لأني ما لقيت حدا بالبيت. يا خسارة الوقت اللي ضيعته على الفاضي. هيا آخرتي صرت ساعي بريد عندهم، يلا امشي. طيب لوين بدك روح؟ بدي روح على إيه المقهى. حاضر مثل ما بدك. هرر. أولغا، فيودور. أولغا مو هون، بس رح ترجع بعد شوي. مو مشكلة، رح استناها. رح أجيب لك مفتاح غرفتها. قالتان انا زبطت لك كل شيء، انت بكره رح تسافر. وين راح الواطي؟ هاتا. إجا حدا لعند أولغا؟ ايه أنا كنت بدي خبرك، إجا لعندها ختيار ما شفته من قبل وما عرفت هو مين بيكون. كيف شكله؟ دقنه طويلة شوي ولبسه مرتب. هو اللي جاب الورد؟ لا مو هو اللي جاب الورد، أساساً أولغا ما كانت موجودة وأنا خفت أفتح له الباب لأني لحالي. هو الورد من مين؟ يمكن من السفارة التركية. حلوة الباقة مو؟ ببلدي الشاب والصبية ممنوع يلتقوا ببعض أبداً لقبل العرس بيوم، بس بيحكوا بلغة الورد طول فترة التعارف. هاي مثلاً اسمها وردة الجياتسنت، وهي بتعني إني مستعد أعطيكي كل شي بدك إياه. أنا رح أروح وأتركك، وهلأ أكيد أولغا بترجع. تفضل. آسف أيقول بدي حاكيك شوي. تفضل بابا. عندي حديث مهم معك. لك شو قصتك؟ عم قلك بدي أحكي معك حديث مهم. لازم نحكي بشي مهم قبل عرسك. ايه بابا عم اسمعك، احكي لي، أنا معك. أنا برأيي إنه ما لازم نستعجل كتير بالعرس يا بنتي. شو يلي خلاك تغير رأيك؟ لازم اتأكد من شغلة بالأول يا روحي. قولي خان عم يشككني فيه وأنا ماني مطمن. هو شخص ما بيحكي الشي اللي عم يفكر فيه. بابا بس أنا بعرف زليخة، لو ما كان منيح ما كانت حبته لهي الدرجة. قولي خان كتير بيعجبني، ما بكفي هذا الشي لنتزوج؟ يقول اسمعيني منيح، الزواج مانو لعبة يا بنتي، لازم يكون خيارك صح. طيب بس هي حياتي أنا، خلوني أقرر شو بدي لو مرة بس.
وتذكر إذا بتفكر تمنعني إني أتزوج قولي خان، أنا رح أروح لعنده ورح نتزوج بدون عرس حتى، وساوي لكم فضيحة. ما رح أسمح لشي بنوب إنه يفرقنا. برافو عليكي. طيب رح نشوف هالعناد اللي انت فيه لوين رح يوصلك. فاسيلي، مرني يا بيك. احكي لي، انت لما كنت بروسيا كنت دايما تلتقي بقولي خان؟ بقصد انه انت وقتها كنت عم تراقبه شي؟ يعني كنت تلاحظ تصرفاته؟ طبعا كنت راقبه وكنت اسمع كل الكلام اللي بيحكوه عنه هنيك بشكورت بيك. وشو سمعت عنه ما قلت لي؟ ما في شي غريب قوله. كل الحكي ببيت مصطفى بيك كان عن عرس بنت حضرتك، ما في أي شي تاني. طيب ما في حدا بباله غير بنتي؟ ما بتوقع يا بيك. بنتك أيقول أخذ كل تفكيره وقلبه. لكان هو ليش رفض؟ تكون أيقول مرته الوحيدة، مع أنه حكى عن ولي العهد وقال ما بده أولاد من أكتر من أم يكون بيناتهم خلافات، وقال بيعرف لما المرة تربي ابن مو ابنها كيف بتكون المعاملة. قال بيحاسسني إنه في شي كبير مخبيه ورا الزواج من بنتي. خلص مو مشكلة، لو شو ما صار رح نعمل العرس بالموعد المحدد. فرحتك بولادك أهم شي بشكورت بيك. يا شباب، شفتوا لي شي شاب هون طويل وهيك جثة؟ ايه شو بدك؟ على مين عم تدور؟ أنا بصراحة عم دور على رفيقي، هو طويل وكتافه عراض شوي وأسمر وشعره أسود. شفتوا شي؟ معلوم بعرفه. اجى اللحام أخده وطلعوا مع بعض من شوي. أي لحام هاد؟ عنده محل لحمة بالسوق، معروف كتير، اسمه أكيم بروكلوفيتش، الكل بيعرفه. ألتان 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 اقتلوا لهالوقت. ألتان خد هي. العاب العاب العاب. خد العاب. يلا فرجيني شطارتك لشوف. أهلين، شرفتي. فهمت شو اللي بدك تعمله؟ ما رح نخذلك أكيم بروكلوفيتش، رح نعمل كل شي بنقدر عليه. لكن أنا رح أروح وما رح أرجع اليوم، لهيك أنت سكر المحل. أنت بتأمر، بس إذا حدا سأل عنك شو بقول؟ بجاوبه مثل العادة؟ لا تجاوب بشي أبدا، اللي بده يعني بيلاقيني، واللي ما بيقدر ما في داعي إنه يوصل لي.
مثل ما فهمت انه حضرتك بدك تحكي مع الشخص اللي هجم على المأوى. ايه صح. بدي احكي مع هذا البطل واعرفه. انت بتعرف سيد كليشوف، اذا بدك تاخذ تعويض فانت عم تضيع وقتك. هذا المجرم ما بيملك شيء، هو شحاد وما بيطلع بايده شيء ابدا، وما رح يرجع لك شيء ولا شيء منه. مو هذا الجاي مشانه. انا حابب اعرض عليه شغل مناسب لوضعه مع راتب كتير عالي، وانه شخص يكون حارس عندي، فهي فرصة. هيك لكان. شفت كيف ضرب النائب تبعي رغم انه كان معه سلاح بس كان رح يموته. بصراحة أنا معجب فيه كتير لهذا الشاب القبضاي. فهمانك منيح وبعرف شو بدك، بس هذا بالنسبة للشرطة مجرم، ومع هيك نحن أطلقنا سراحه امبارح. ما فهمت كيف يعني طلع من عندك؟ المحترم أرتيمي شفق عليه وطلب يخلي سبيله وما بقدر أرفض له طلب. بس هذا الحكي مانو مقبول أبدا. هلا كنت عم تقول هو مجرم بالنسبة للشرطة، فجأة بتخلي سبيله؟ ما فهمت شو عمل يعني؟ ضرب 2 رهبان وهن عفوا عنه، وأنا ما فيني حاسبه. يعني بنص السوق كل يوم بتصير خناقة مثل هي وأكبر من هيك، وصاحب العلاقة عفى عنه ومشي الحال. ونائب بيتأذى كمان؟ طيب مو المفروض أنه تسألونا بالأول؟ نائب حضرتك كمان مذنب، وهو اللي رفع السكين بالأول وكان المفروض نسجنه مع هداك الشاب. تصرفاتكم ما عادت مقبولة بنوب، وقانونكم مانو عادل. تعرف شو يلي لازمك؟ تروح على سيبيريا، وقتها أنا بضمن لك تتعلم شو هو النظام. شكراً إلك، نحن هون كتير مبسوطين. طيب في شغلة يا حضرة الضابط، أنا معي هي الرسالة لأولغا سيفيليفنا سوتنك. أنا حاولت وصل لها إياها اليوم بس ما لقيت حدا بالبيت. وأنا شو المطلوب مني؟ بدي أترك هاي الرسالة عندك مشان تسلمها إياها باليد لو سمحت، ما بدنا توقع بيد حدا. يا سيد يا محترم، القانون تبعنا ما بيشبه القانون بسيبيريا. الشرطة هون ما بتوصل بريد، ما عنا هي الخدمة. تفضل هي اجرتك. بسطنا فيك ويا ريت تشرفنا مرة تانية. أهلا وسهلا فيك. مع السلامة. أهلا وسهلا. يسعد أوقاتكم يا صبايا. أهلا وسهلا. يا ترى غرفتي فاضية ولا إيه لا؟ أكيد فاضية ومرتبة وجاهزة. شكراً. اللي خير، شو بها إيدك؟ إصابة صغيرة، تخانقت مع محارب. مع محارب؟ إيه، إذا بحكي لكم ما بتصدقوا. نحن رحنا لعند المحترم أرتيمي وقعدنا ناكل معهم، وما بنعرف من وين اجت العصابة فجأة، وهجم علينا واحد مثل الدور الهايش، وفجأة تصوبت بإيدي. بس طبعا هو أكل نصيبه مني، والنتيجة إنه صار بالحبس. معقول؟ شو هذا يلي عم بتقوله؟ من وين اجت هي العصابة؟ بصراحة ما بعرف، الشرطة عم بتحقق. ما تواخذوني، بدي ارتاح شوي. ايه طبعا تفضل. ومعلمك رح يجي كمان؟ أكيد، عنده شغل بالمدينة، شوي وبيرجع. يا ترى مين اللي هجم على المحترم؟ هو أكيد رح يكون واحد غريب وبلا أخلاق. ايه طبعا هون. ماما، هاد يور ملاي. أهلا وسهلا. داريا أليكسيفنا، ليديا إيفانيفنا. يا أهلا وسهلا، مبسوطين بجيتك. طيب تفضل ارتاح، رح نحط لك غدا. بتكون جوعان؟ شو بتحب تاكل؟ لا ما بصير هالحكي، ما فيني طعميك أي شي. أنت عم تبذل جهد ولازم تتغذى منيح. لبين ما ترتاح بكون جهزت لك الغدا. خليكي أنت، أنا بروح. ليديا ما في داعي تعذبي حالك، أما حضرتك خذ راحتك واقعد احكي أنت وليديا. ليديا اهتمي بالضيف.
منيحة بشوفتك هون. كأنه جاكيتك جديد. يعني حبيت إني غير من منظري، ومثل ما بتعرفي بمل الواحد من البدلة العسكرية، ويمكن صار لها شي مناسبة. مزبوط، وكتير لابق لك. ايه بصراحة ماني مرتاحة كتير، حاسس إنه مو لابق لي. أنا أول مرة بغير. مو معقولة شو لابق لك. برأيي تبطل البدلة العسكرية وتلبس هيك عطول. صدقني. شو عم تحكي؟ بالأول ضربوك وعذبوك وفجأة طلعوك من السجن؟ لا تكون بتاكل كثير وخافوا من مصروفك ها؟ طبعا لا. شو قلت لهم لحتى طلعوك وبدون ما حدا يتوسط لك أصلا؟ قلت لهم الشيء اللي صار، وإني كنت بدي ساعد العالم. إيه؟ وما كنت بعرف إنها كذبة. إيه شفت؟ بالمخفر لازم تقول الحقيقة مثل ما هي. ايه وشو؟ هن صدقوا كلامك؟ وليش لحتى ما يصدقوني؟ ضحكوا علي مثلكم، بس فهموني إنه المحترم زلمة حكيم وبيساعد الناس. ايه ما توقعتك تكذب علي. يلا مريت. بس الشيء اللي أنا مستغربه إنهم ما بيتساهلوا مع حدا. كيف طلعوك بهالبساطة؟ ها شو رايكم؟ غريبه ما؟ بصراحه قصه بتحير. انا يلي بيعتبروني غبي دائما بيشحطوني وبيخلوني اقعد فتره طويله بالسجن. شفت؟ كلنا استغربنا. انا كمان كنت رح ضل بالسجن لو المحترم ما اسقط حقه عني. شو قلت؟ وهو كيف اجى لعندك؟ بس قال لي ماني زعلان منك ومسامحك، وفجأة قالوا لي أنت حر. رجع لهني كرمالك؟ أنت إنسان غريب عن المدينة، ليش لا يدافع عنك؟ ايه شفنا المحترم، هو ما عم بكذب، وكان قريب من الشرطة. لا أكيد صادق. بيعرف إذا بيكذب شو بعمل. هيك صار لكان. الارتيمي ماله زعلان. لك انت عن جد صدقت انه بدك تنقذ هدول المجانين؟ لك القصه مشان المصاري يا غبي. ليش عملتوا هيك معي؟ كان مجرد اختبار بسيط. كان بدنا نشوف صدقك ووفائك لنا قبل ما نبلش شغل. اختبار قلت لي. انت وين رايح؟ غلطان. شو عم تعمل عندك؟ وكيف لقيتني؟ هلكتني وانا عم دور عليك، زبطت لك كل الامور، يلا تعال. امور شو؟ لك شو نسيت رح ياخدوك على تركيا مثل ما كان بدك. على فكرة كلفتني كتير لانه ما في وراء، ما حدا كان رضيان ياخدك ويتحمل مسؤوليتك. خلينا نروح. ما بقدر روح هلا. شو؟ لك شو عم تقول؟ لك انت جنيت يعني؟ عملت المستحيل لحتى ساعدك وهلا ما عاد بدك تروح؟ قل لي انت شو عندك شغل ها؟ شبك بدك تتعامل مع هدول المجرمين؟ شو لك شغل بهذا المكان قلتان؟ ما بقدر احكي لك كل شيء، بس ما رح سافر اليوم. بعدين كل المصاري اللي معي دفعتهم. شو انت وين اختفيت؟ امشي المعلم عم ينادي لك. قل له شوي وبجي لعنده. لحالك؟ لحالي، لكن مع مين؟ معقول زعلت؟ لا تكبر القصة، تعال لا طول. شو يلي سمعته؟ صار عندك معلم كمان؟ روح من هون وسيب، إذا شافوك ما رح يتركوك بحالك.
شكرا إلك. يورملاي، أنت ليش ما عم تاكل؟ مبسوط هيك. شكله الأكل برد، بسخن لك إياه؟ برجع بسرعة. لا ما في داعي. طيب ماشي. طيب يا طعمته، كتير طيب، عن جد طيب. ايه صحتين. أنا وأمي بنعمله على إيدينا. هاي الوصفة تعلمتها من ستي من زمان. طيب قلي، هذا اللي كان بدك تحكيه عن المشروب؟ حتى الخدمة كتير ممتازة. انتوا كتير شاطرين بالطبخ. لكن خلص صحنك. آسفة إذا أزعجتكن. ليديا حبيبتي، تعي دقيقة لو سمحتي. ايه يلا يلا، هلأ برجع لك. امشي قدامي. شو قصته يورملاي؟ ليش ما عم يحكي شي؟ ما بعرف. شو كان عم يحكي لك؟ ما في شي مهم، كل الوقت عم يمدح بالأكل. بالأول فكرته جاي يتقدم لك، لابس بدلة جديدة. مو مبين مرتاح فيها، كتير خجول على فكرة. ما هي المشكلة إنه خجول، هيك بضل 100 سنة ساكت وما بيتجرأ يتقدم لك. أبوكي هيك كان بشبابه، بيجي بيقعد بالزاوية يشرب الشاي وبيروح. لو ما أهلي تدخلوا بالقصة بحياتي ما كنت تزوجت. شكلي لازم أعمل له دفشة لحتى يتحرك ويحكي. لسه ما بعرف. بس استني شوي، أنا رح أتصرف. هي شغلة الأم، بس أصحك تخجليني تمشي معي بالخطة، فهمتي؟ يلا روحي امشي. بعتذر عن التأخير. أهلا وسهلا فيك سيد أبلميد. ليش واقفة ومرعوبة؟ اجيت بوقت مو مناسب؟ لا، شو هالحكي؟ نحن دائما ناطرينك، بتسعدنا زيارتك. اليوم جبت معي أكل، شوفي الرجال عم ينزلون، خبريهم وين يحطون. ايه اطمن، رح اطلع شوفهم. شو رأيك تطعمي ضيفك؟ أكيد سيد أبلميد، تكرم عينك. أنت تفضل، رح أجهز الأكل. ليديا حبيبتي، بس دقيقة لو سمحتي. ايه حاضر ماما. أنا بعتذر منك. ليديا. ايه ماما. ليديا، أنا كنت جاي لورجيكم الصورة وفجأة طلع بوشي، كان رح يوقف قلبي. شو بدك تعملي بهالصورة؟ عن جد بطلتي تفهمي، مشان صلي لكم صلاة العرسان. شبك يورملاي لسه ما طلب إيدي. لك هو جاي خصوصي ليطلبها. خلص شو بدنا بهالحكي، راحت الفرصة. طلعت القصة مو سهلة. برأيك ما رح يتجرأ ويعرض علي الزواج؟ بدي ضل مستنيته. ما رح تضلي ليديا، ما رح تضلي. قد ما تأخر رح يحكي ورح يطلب إيدك عن قريب. بس بدك تنتبهي ليديا، لا تحكي له لأبلميد عن يورملاي أبدا، ما رح يرضى عن هذا الزواج. شو دخله أبلميد؟ ليكون صار ولي أمري وأني عرفانة. طبعا لا، بس ما بدنا نعمل أي شيء يخليه ينزعج لأنه هو المسؤول عنا. ما بدنا نشحد يا بنتي، فهمي شو اللي عم قوله. معقول يعني هلأ ما فيني أتزوج بسببه؟ ليديا، بس تتزوجي بيختلف الحكي وما رح نكون بحاجته. رح يصير في عنا زلمة نعتمد عليه.
اسكتي واعملي مثل ما عم قلك. قل لي بسرعة، شو عم يعمل هالعسكري هون؟ بدي أعرف كل شيء. أي واحد؟ يلي قاعد بالصالة. قاعد عم يتغدى. عن جد؟ شايفه عم يتغدى. كم مرة صار متغدي بالفندق؟ أكثر من مرة. لابس طقم ومبين ليديا معجبة فيه. ايه شو هو عريسة؟ ما حدا بيعرف شيء. أنا ما اقتنعت، حسيته جاي يتقدم له. بصراحة هاي القصص بتخصهم وأنا ما بعرف فيها. أنت خادم أمين وبتحفظ الأسرار. معناتها هي القصة، العسكري بده يتزوجها. بدنا نشوف شو بنعمل مع هالغبي. معلم أنا فيني روح؟ روح عن جد مو معقول. وأنا كمان اشتريت عريس. يلا بقى شوفي قبل ميد وحطي له أكل واهتمي فيه. ماما وشو بدي أعمل بيوم ما في مشكلة، يور ملاي بستناكي. سمعتي شو قلت لك ولا لا؟ طيب ماشي. سامحني شوي وبكون معك. شكرا لك. آسفة كتير. أهلين ليديا. أهلين. عادي إذا ما عندك شي، حابب نحكي شوي. ايه طبعا بتشرف. هلأ رح يجيبوا لك كل شي. شو رح يجيبوا لي؟ الأكل هيك بقصد. ما فكرتي تتعلمي الطبخ التركي؟ بيزيدوا زواركم. كل اللي بيجوا لعندكم روس مسافرين، وبهالطريقة هي ما رح يزيد ربحكم بالمرة. طيب رح فوت بالموضوع. ضيوفكم عساكر؟ عطول بشوف الشباب عندكم. أحيانا. عن شو بيحكوا؟ ما بيحكوا شي مهم. برافو عليكي، عم تعملي كل شي بطريقة صحيحة. شو؟ يعني انتي بتهتمي بالناس الصح، مثل العسكري يلي بالصالة. بس نصيحة مني، الأحسن تهتمي فيهم بغير وقت، يعني لما يرجعوا من المدينة سكرانين، مشان تسحبي منهم معلومات. ايه؟ أنا شو بدي أسحب منهم؟ فظيعة. لكن شو مفكرة شغلتك مو طبيعية؟ يعني انت متربية بطريقة صحيحة وقلب طيب وبريئة وهيك ما بيصير. آسفة بس أنا ما عم بفهمك. أنا شايف إنك مو فهمانة ليش عم يسافروا على المدينة وبيكونوا لابسين ومتأنقين، بيجوا بيسكروا مشان النسوان، ووقتها تاخدي منهم المعلومات يلي طلبتها. رح تشتغلي بدال أبوكي. بتمنى تكوني عم تفهمي، لأني ما بحب أعيد كلامي كتير بنفس القصة. حاولي ما تطولي علي. ايه طيب يلا رح شوف شو صار معهم بالأكل.
أكيد أنا معك بكلامك أولغا سافيليفنا، وصرت بعرف إنه جولي خان لعوبه مو صادق بمشاعره وما بيعرف يحب وحده، وبعرف كمان إنه بيلعب قمار وعنده ديون كبيرة بتركيا. هذا طيش شباب. آسفة على اللي رح أقوله، بس الطيش مانو مبرر لهالتصرفات. هو مو من حقه يلعب بالمشاعر. أولغا سافيليفنا، الدنيا عم تتغير، ما فيني قارن جيلي بجيل ابني أبداً. تصرفات الشباب تغيرت. مزبوط. أنا بعمره كنت رومانسي كتير وصادق بمشاعري للأخير. ما كنت أتقبل إنه حدا يبعدني عن البنت يلي بحبها لو شو ما صار، مع إنه الحياة ما كانت معي، بس كنت أرفض كل القوانين يلي رسموا لي إياها وحاولت بكل جهدي. بس قوانين الحياة بتشمل أقوال الوالدين. إيه طبعاً أكيد. لهيك عم قلك الزمن تغير وما في أضغط على ابني. هو هلأ لازم يجرح وينجرح لحتى يتعلم من أغلاطه. برأيك ابنك رح يتغير؟ ورح يقدر يكتسب الحكمة من الأغلاط الكبيرة؟ ما عندي شك، ما في حدا ما بيتعلم، خصوصاً إني أنا بناقشه بكل هاي المواضيع. أنا وياه مثل الرفقات المقربين، منحكي سوا بكل القصص، ومنعمل كمان مشاريع تجارية كتير مع بعض. تعرفي إنه هو ابني الوحيد، وأنا كتير بحبه وبخاف عليه، وكل أمنيتي إنه هذا الزواج يغيره ويخليه يعقل وما يعمل نفس أغلاط الماضي البشعة مع مرته الجديدة، خصوصاً إنه فقد مرته يلي بيحبها من فترة قريبة، وأنا ما في أقسى عليه لحتى يتجاوزها. هو كتير مقهور. ما فهمت. زواج جديد؟ هو ناوي إنه يتزوج؟ ومرته اللي ماتت؟ إيه، بده يتزوج بنت رفيقي القديم. ألف مبروك إلكن. شكراً لك. شكراً على استقبالك الظريف، بس لازم أمشي، مو حابة أتأخر. تفضل. قولي لي أولغا لوين راحت؟ خير، شو اللي صاير؟ لا أبدا، بس بدي أعرف وينها. يمكن على قصر السفير الجديد اللي افتتحوه بقسطنطينوف. لعند مصطفى؟ ايه بتوقع. هلأ فهمت. تفضل. تسمح لي بشكرت بيك؟ ايه فوت فاسيلي. حاسس من ملامحك بدك تقلي شي مهم كتير. شو القصة فاسيلي؟ يعني إذا بتسمح لي بدي شاركك أفكاري بخصوص عرس بنتك على السيد جولي خان بيك ابن السفير مصطفى بيك. ايه طبعا بسمح لك، تفضل ارتاح. إحساسي عم بيقول إنك ما بتحب جولي خان. شو هالحكي اللي عم تقوله؟ جولي خان رجل محترم كتير. فاسيلي لا تكذب علي، أنا حافظك مثل اسمي بعد كل هالسنين اللي قضيناها سوا. خبرني أنت شو بدك تحكي بخصوص العرس؟ يا بيك أنا شايف إنه رأيي ما تستعجلوا كتير. شو هو السبب؟ آيغول خانم رح تعيش مع جولي خان بيك بروسيا طبعا، وهنيك عنده أعمال تجارية كبيرة، والشعب الروسي غير عاداتكم تماما. مو هذا اللي بدك تقوله. كون صادق ولا تلف وتدور.
أنا قصدي يا بيك، يعني أيجول خانم بنتك الوحيدة يا بيك، وإذا سافرت على روسيا رح تستفقد لها وما رح تتحمل غيابها. مزبوط، بس شو فيني أعمل؟ بشكرك بيك. بتخيل ما حدا قدي بيعرف شو يعني تفارق أولادك وتبعد عنهم لفترة كتير طويلة. رح يضل بالك مشغول فيهم، وكمان طول الوقت رح تضل عم تفكر فيهم. معك حق فاسيلي، معك حق، وبتشكرك على اهتمامك بالمستقبل بنتي. يعني ممكن تاخدوا برأيي وما تستعجلوا بهذا العرس؟ لا صدقني ما فيني ضحي بسعادة بنتي مشان أرضي غروري. ما بدي يكون أناني. مرحبا يا خانم، إجا جولي خان بك. أنا بعتذر على تصرفي. اللي بعرفه إنه العريس والعروس ما بيصير يشوفوا بعض قبل العرس، بس لازم خبرك شغلة كتير مهمة. فاطمة روحي من هون. ما بقدر أكون زوجك. شو اللي عم تقوله؟ شو يلي صار فجأة؟ بالبداية بتوقع إنه حضرتك ما حبيتيني أبداً. هالحكي مو صح. أنتِ صغيرة كتير، وهذا الشي واضح بعيونك مع الأسف. أنتِ هلأ بدك تتزوجيني بس لحتى تنفذي رغبة أبوكي، بس أنتِ سمعتي عني كتير أشياء مو منيحة صعب تنسيهم، وأنا ما بدي هذا الزواج. أنا ما صدقت هالكلام. مو صح، كل الكلام اللي سمعتيه عني صحيح. أنا ارتكبت غلطة كبيرة بحياتي، قتلت شخص قريب كتير على قلبي.